تخيل عالمنا الجميل بدون كهرباء، بارد هادئ مظلم. واقع مخيف، لكن للأسف في ناس كثير جدا عايشينه. عبد الرحمن صلاح الدين، أمبرستون. دائما بنتعامل مع حياتنا كل حاجة نحن متعودين عليها فيها إنها حاجة طبيعية، وما بنقدر نتخيل حياتنا بدونها لأننا ما عشنا حياتنا بشكل مختلف. لكن الواقع إنه نحن محظوظين جدا، لأنه في أوجه كثيرة جدا في الحياة اختلفت عن السابق. التكنولوجيا اليوم سهلت حاجات كثيرة جدا كانت صعبة في الماضي، وعشان نحن ما عشنا في الحقبة دي صعب ويمكن مستحيل إنه نتخيل حياتنا بدون تكنولوجيا. وأساس التكنولوجيا في عالمنا الحديث هو الطاقة الكهربائية اللي بتدخل في كل تفصيلة من تفاصيل التكنولوجيا اللي احنا عايشين فيها حاليا. يمكن يرتبط دائما عند الناس الكهرباء بالضوء أو الإنارة، والحاجة دي راجعة لأنه قبل اكتشاف الكهرباء كان الناس بيعتمدوا على حرق الأشياء في إنتاج الضوء. قطعت البشرية طريق طويل جدا مما بدأت باستخدام الكهرباء في الإنارة ولحد ما وصلنا الليلة لاستخدامها في السيارات الكهربائية. طريق طويل جدا، لكن خلونا نجيف ونسأل نفسنا، نحن دائما مشكلتنا ما بنعرف قيمة الحاجة إلا لما نفقدها. عمرك تخيلت حياتك أنت بدون كهرباء حتكون عاملة كيف؟ تخيل أي حاجة أنت معتمد فيها على الكهرباء ما موجودة. خلينا أقرب لك الصورة شوية. في عام 2003 تحديدا 14 أغسطس الساعة 4 مساء، في واقعة صنفت إنها من أكبر الكوارث في تاريخ أمريكا الحديث. كتبت عنها نيويورك تايمز عندما أظلمت نيويورك. عنوان كبير ومبهم، خلونا نتكلم عنها أكتر. الواقعة دي شملت انقطاع تام للتيار الكهربائي، اتأثرت به 8 ولايات أمريكية وأجزاء كبيرة من جنوب كندا. الخسائر قدرت بسبب الموضوع ده 12 مليار دولار. بنتكلم عن انه اكثر من 50 مليون شخص تأثروا بانقطاع التيار الكهربائي. بنتكلم عن 11 شخص فقدوا حياتهم نتيجة لذلك. ده كله حصل في مدة لا تتعدى 3 أيام. الأرقام دي كلها كانت في 3 أيام فقط، فما بالك إنه في 940 مليون شخص عايشين حياتهم بالكامل بدون كهرباء. 940 مليون يعني قرابة المليار. الرقم كبير، لكن نحن عشان نحاول نفهم الرقم ده خلونا أول حاجة نشوف توزيع استهلاك الكهرباء في العالم بين قارات العالم. هل النسب دي منطقية ولا لا؟ زي ما هو واضح قدامنا، في تباين كبير جدا في الطاقة الكهربائية المستهلكة بين قارات العالم. في المرتبة الأولى آسيا ب50%، تليها أوروبا ب21%، ثم أمريكا الشمالية ب20%، وأخيرا أمريكا الجنوبية وأفريقيا ب5 و4%. التقارب بين قارتي أمريكا الجنوبية وأفريقيا في الإحصائية دي ممكن ما يرسم الصورة كاملة، لأنه لو قربنا أكتر حنلقى إنه التعداد السكاني في أفريقيا هو ضعف التعداد السكاني في أمريكا الجنوبية، وبالمقابل عدد من لا يرون الضوء في أمريكا الجنوبية هو 14 مليون فقط، ويقفز الرقم ده في أفريقيا ل 690 مليون نسمة. 690 مليون شخص في أفريقيا عايشين بدون كهرباء. هو واقع مرعب في أفريقيا حقا. نحن حقيقة ما بنقول إنه عدد الناس الغير مستفيدين من الطاقة الكهربائية موجود في أفريقيا بس، لكن الرقم الموجود في أفريقيا حقيقة رقم بيطرح تساؤلات كثيرة وبيخلينا نحاول نبحث أكتر عشان نعرف أصل المشكلة شنو. خلونا ناخذ الموضوع على سكيل أصغر شوية ونقارن قارة أفريقيا ككل بدولة صغيرة كفرنسا، مساحة لا تتعدى 2.5% من مساحة أفريقيا. تعداد السكاني لا يتجاوز 5.5% من التعداد السكاني في أفريقيا. ورغم الأرقام دي كلها، وممكن أي زول يشوفها هي لا تقبل المقارنة أصلا، حجم الاستهلاك الكهربائي في فرنسا يقارب نصف الاستهلاك الكهربائي في أفريقيا كلها. هنا في سؤال بيطرح نفسه، السبب الحقيقي وراء تأخر دول أفريقيا شنو؟ طبعا السبب الأوضح هو السبب الاقتصادي، لأنه لو حسبنا مجموع الناتج المحلي لكل دول أفريقيا مجموعة وقارناه بنفس الدولة اللي قارنا بها قبل شوية وهي فرنسا، حنلقاه هو متساوي تقريبا، بل ربما فرنسا تكون أكثر. كلنا عارفين إنه دول أفريقيا متأخرة اقتصاديا، لكن هل ده هو السبب الحقيقي الوحيد؟ حقيقة لا، في أسباب كثيرة جدا لا يتسع المجال لمناقشتها الآن، لكن حابب أذكر منها النزاعات والحروب الداخلية اللي أثرت على كل دول أفريقيا تقريبا. منها دولة جنوب السودان منذ الاستقلال وحتى الآن تعاني من حروب والنزاعات الداخلية، نسبة المستفيدين من الطاقة فيها 5% فقط. دولة بروندي نسبة المستفيدين من الطاقة فيها 7% فقط. دولة تشاد نسبة المستفيدين منها 9% فقط، وتزداد الصورة قتامة. سبب آخر الفساد المالي والسياسي، كتب عنه مايك بيفلانس
على CS مونيتور إنه نيجيريا استثمرت 40 مليار دولار في مشاريع للطاقة، وبالمقابل الزيادة الحقيقية في نسبة المستفيدين من الكهرباء فيها كانت 10% فقط. 40 مليار رقم كبير. عشان أنا أقرب لكم الصورة أكتر، سد النهضة في أثيوبيا اللي هو حاليا قيد الإنشاء ومتوقع أنه يكون أكبر مصدر طاقة في القارة السمراء، تكلفته الإجمالية لا تتخطى 5 مليار دولار. يعني بمبلغ زي 40 مليار كان ممكن نيجيريا تبني 6 مشاريع طاقة ضخمة على الأقل تغير تماما مستقبل الدولة دي. لكن للأسف الفساد المالي والسياسي كان من أكبر المؤثرات إنه دول أفريقيا دائما تفضل في الجانب المظلم من الكوكب، وده غير أسباب تانية كتير، من ضمنها المستوى التعليمي المتدني في أغلبية دول أفريقيا مثلا، بالإضافة لاستغلال الدول العظمى لموارد القارة، ودي نقطة نحن لازم ناخد تحتها 20 خط. وبعد الكلام ده كله نالت أفريقيا بجدارة لقب القارة المظلمة، وأنا بقول الكلام ده وأنا سوداني وأفريقي وأعتز بذلك، فعشان كده لازم أتكلم عن الجانب المشرق من قصة أفريقيا والطاقة، بدول زي دولة كينيا اللي قدرت إنها تزيد نسبة المستفيدين من الطاقة الكهربائية فيها من 15% ل 75%، والكلام ده في 20 سنة فقط. وفي نفس المدة دولة زي أثيوبيا اللي قدرت إنها تزيد النسبة من 13% ل 45% الآن، وهم بصدد إدخال مشروع ضخم زي سد النهضة اللي أثار كثير من الجدل في الفترة الأخيرة في المنطقة العربية، واللي إن شاء الله حنتكلم عنه في الحلقة القادمة. وفي الختام أتمنى إنكم محتوى الحلقة نال إعجابكم، وأتمنى حقيقة إنه تشاركوني بالتعليقات، ولحد المرة الجاية كونوا بخير.